दावत देना चाहूँगा। अब्दुल्ला अली बिन साजिद अली, जिनका ताल्लुक मिनहाजुल कुरान इस्लामिक सेंटर सलमान फारसी सोसाइटी कराची से है। अब्दुल्ला अली बिन साजिद अली। जी बिस्मिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العظيم.